ما غاديش نضيع لكم كيفاش غادي تولي بحال باكي الحياه الواقعيه، كيفاش تريني، كيفاش تاكل وعلاش تركز. فيديو بعنوان باكي بيلدرز. بعد ما قلبت شويه وتفرجت في فيديوهات على باكي، الا بغينا نحللوه كشخصيه غادي نلقاو عنده 3 ديال الميزات: السرعه والرشاقه، كتله عضليه، والقتال. ملي كنهضروا على باكي ما كنهضروش على مقاتل اللي عادي، بل واحد المقاتل اللي عارف يستخدم الجسم ديالو كامل، اللي خادم على اللياقه البدنيه والكتله العضليه والفنون القتاليه، وجمع بيناتهم بواحد الطريقه اللي ما يمكنش. وهذا الشيء راه ماشي عادي في الحقيقه. مثلا الا كنتي كتحاول انك تكون واحد البودي بيلدرز اللي مزيان وواعر، فراه مع الوقت القوه الانفجاريه واللياقه ديالك غادي تهبط بواحد الدرجه اللي باينه. داكشي علاش في الحقيقه الا كنتي باغي تولي بحال باكي، فراه خاصك توازن بين الحاجات الثلاثه اللي ذكرنا في الاول. اول اسلوب خاصك تتبعوه بزاف ديال الناس من قبل، واللي هو الشادو بوكسينغ، واللي شفنا باكي بزاف ديال المرات كيديروا وكينفجر فيه. الشادو بوكسينغ الدراري ماشي واحد الحاجه اللي عاديه، بالاداه كتخليك تعرف وتصور وتخيل القتال الحقيقي قدامك، كتخليك تعيش ديك اللحظه ديال القتال. ولا عرفتي كيفاش تخدمه فراه كون هاني، غادي تنقل المستوى ديالك في القتال من النيفو اللي عادي للنيفو اللي ما يمكنش. اكثر حاجه كتشد انتباه في باكي هي حجم العضلات ديالو والتفاصيل ديالها. واول سؤال كيدور لك في راسك هو: واش نقدر نوصل لديك الحجم العضلي ديالو وانا طبيعي، يعني بلا هرمونات بلا والو؟ نقدر نقول لك بلي ما غاديش توصل 100%، حيت في الاول والاخير كتبقى غير شخصيه خياليه. مي بطبيعه الحال غادي تقدر تقرب لذاك النيفو، ولكن خاصك تتبع واحد النظام ديال التمرين اللي قاسي شويه، وحتى ماكلتك خاصها تكون مقاده وصحيه. ودابا غادي نعطيكم البروغرام اللي غادي يكون عباره عن 3 ديال الحصص في السيمانه. النهار الاول واول تمرين معنا واللي هو الديد ليفت، غتحاول تلعبوا 4 ديال المجموعات ب4 حتى 8 ديال العدات في كل مجموعه. التمرين واعر بزاف العضلات ديال الظهر والمؤخره، وكيقوي لك الاوتار ديال الركبه، وعنده بزاف ديال الفوائد. سو حاول هذا التمرين تردو صاحبك. التمرين الثاني الباربرلو، تلعبوا 3 ديال المجموعات من 6 حتى ل 10 ديال العدات، وحاول في كل مجموعه تبقى تزيد الوزن تدريجيا. التمرين الثالث الدمبل بنش بريس، غادي تلعبوا 3 ديال المجموعات من 10 حتى ل 12 عده، حاول تزيد حتى هو الوزن تدريجي في كل مجموعه. التمرين الرابع سبليت سكوات، غتلعب 3 ديال المجموعات من 8 حتى ل 12 عده. التمرين الخامس الفيس بول، 3 ديال المجموعات من 12 حتى ل 15 عده. هذا التمرين حتى هو غادي تردو صاحبك، حيت غادي يعاونك تقاد الوضعيه ديال الجسم ديالك، ويقلل من النسبه ديال وقوع الاصابه في الكتف ديالك. غير هي حاول تلعبها بطريقه اللي صحيحه. دامبل بيسيب كور، غادي تجلس على شي كرسي او لا واقف، وغادي تلعبوا 3 ديال المجموعات من 10 حتى ل 12 عده. وحاول تختم النهار ديالك بشي دقيقه ديال البلانك. وها تدوز شي حصه مفرقعه. دابا غادي ندوزو للنهار الثاني. البنش بريس 4 ديال المجموعات من 8 حتى 6 ديال العدات. الاوفر هيد بريس 4 ديال المجموعات حتى هي من 4 حتى 6 ديال العدات. ليج بريس، ليترال ريس، روب بوش داون. هادشي اللي غادي يكون عندنا في النهار الثاني. النهار الثالث غادي نخدموا السكوات، رومانيان ديد ليفت، والبنش بريس عاوتاني، سيتد كابل رو، والباربر كول. هاد التمارين اللي عطيتكم كيخدموا كاع الجسم، يعني في 3 ايام تخدم الجسم ديالك كامل، وهذه حاجه اللي مزيانه. ولكن كنصحك انك تعطي راسك واحد الوقت ديال الراحه، يعني ما كاينش السهر تعس بكري باش يوافق هذا البروغرام، حيت راسك صعيب بزاف، وباش يوافقك خاصك الراحه الكافيه. باكي كان كيستخدم الشادو بوكسينغ بزاف، وماشي غير هو كيف ما قلنا. معظم اللاعبين ديال MMA او الفنون القتاليه الاخرى كيستخدموا شادو بوكسينغ، بحال كونور ماغريغور او حبيب. ولكن ماشي غير اللعابه ديال الفنون القتاليه، حتى مايكل جوردن ومايكل فيليب. وعلاش؟ حيت كيستخدموا الخيال ديالهم باش يحضروا راسهم في امر الواقع، كيمارسوا الرؤيه الحقيقيه. الا عرفتي كيفاش تخلي عقلك يمارس معك شادو بوكسينغ وتخيل المنافس ديالك، فمن بعد ما غاديش يبقى يفرق بين اللحظه الخياليه واللحظه اللي حقيقيه. وهادشي غادي يكون في الصالح ديالك، حيت انت كتكون ديجا عارف السيناريو اللي غادي يكون، فكتكون عندك الثقه في راسك وكتكون فاهم شنو غادي يوقع. قبل الكومبا كونور ماغريغور كان كيدير بزاف ديال الحصص ديال التخيل كيفاش بغى الكومبا دوز، كيتخيل وكيحلل كلشي، حتى من الاسلوب ديال القتال ديال الخصم ديالو. النهار ديال الكومبا كيكون هادئ ومركز 100%، حيت ببساطه هو عاش الايفنت قبل من وقته.